بنظرهم لعبة، تجربة، شغلة بتنترك وقت الواحد يمل. بيقولوا ايه شو نساويلها، هي غبية بتصدق كل شي بينقلها. بيقولوا ايه وإذا لحشناها بتعيش مثلها مثل غيرها. بيقولوا ايه وشو فيها، ما في انسجام وبيروحوا، وهذا وش الطيب. والمسكينة بتنترك مجروحة موجوعة عم تبكي دم وما لعرفانة شو تعمل بقلبها يلي انكسر مرة واثنين وعشرة. كل ما حدا بيجي بيكسرها وبيمشي، وهي ما لها غير عم توقع، ونفسيتها عم تتعب، همها عم يكبر، صحتها عم ترجع لورا، وعقلها تعب من التفكير. صارت مدمرة وصعب ترجع مثل الأول، صعب كتير. وهداك الشب يلي اجته بنت مكسورة حبها عن جد، هي حاولت تطلع من الجو يلي كانت فيه، تمسكت بأشياء وبس قويت تركتها ومشيت، سرقت قلبها ومشيت. هون انهار أكتر منا، لأنه الشب ما بحب بصدق غير مرة وحدة. عاش بصراع نفسي ما عاد قدر يطلع منه. الحب تحول لكره وحقد، الوجع تحول لنار شاعلة فيه. حط مبدأ بباله، البنات بتتسلى وهلأ رح ساويهم تسلايتي. بيرجع بدور على بنت يتسلى فيها ويمشي، وبترجع بتلف الدنيا. المجروح بيجرح ويلي انجرح بيجرح. مفكرين هيك رح يكون الانتقام، هيك بتكون القوة، هيك بخف الوجع، هيك بتتسلوا مثل ما حدا تسلى فيكن، وبدوقوا وجعهم للعالم. ما عم يفهموا انه الدنيا دولاب، انه شو ما عملوا بالناس حيجي مين يعمل فيهم هيك، انه معلش في عالم عفوا منكن الحقارة بدمها، بس هذا الشي مو يعني نتعلمه منهم كرمال ننشفى او ندوقه لغيرنا كرمال نرتاح. انه مو بس نحن هيك، بحياتنا ما منصير هيك، وبحياتنا ما منرتقي.